عليكم السلام أحبتي، أهلا بكم في يعني هذه الحلقة من برنامج لحظات قرآنية ورقم 245، ونستكمل فيها موضوع الحتميات التي بقدر الله جل وعلا ولا يستطيع أن يخرج منها أحد، ولكن البشر يعني يقومون بتفعيلها وهم لا يعلمون الغيب، وهم في نفس الوقت لهم الحرية الكافية والكاملة في أن يفعلوا أو ألا يفعلوا. المثل الأكبر هنا هو قصة موسى، لأن قصة موسى البطل الآخر فيها هو فرعون، وفرعون بقى يعني رجل مستبد يملك مصر ومن عليها، وبتمتع بحريته في الضلال وفي الطغيان إلى أبعد مدى. ومع هذا فرعون هذا هو الذي يعني احتضن موسى وربه. يعني حتى لما موسى رجع له قالوا: ألم نربك فينا صغيرا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت. فالله سبحانه وتعالى يستخدمه في أن يربي موسى وأن يرعى موسى. فرعون يقول: أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي. تجد النيل يتآمر على فرعون ويحمل المهد الذي فيه الطفل موسى إلى قصر فرعون، فتراه امرأة فرعون وتقول: قرة عين لي ولك، هاتوه مش تقتلوه. إذا بقى يعني فرعون بيتمتع بحريته كاملة وهو لا يعلم الغيب. وأم موسى لما أوحى الله إليها يعني: إذا خفت عليه فألقيه في اليم. سبحانه وتعالى لما قال: إذا خفت عليه فاحتضنيه، لكن قال: فإذا خفت عليه فألقيه في اليم، ووعدها أنه سيأتي إليه، وهذا ما حدث. يعني القصة بتاعت موسى عليه السلام وهارون تكررت كثيرا، يعني في سورة الأعراف وفي سورة يونس وفي سورة البقرة وفي سورة طه وفي سورة القصص وفي سورة النمل إلى آخره. لكن هي في سورة القصص جاءت بترتيب تاريخي من الأول: إن فرعون علا في الأرض وجعلها شيعا، إلى آخر بقى لما التقى يعني لما جاء بزوجته وعائدا بها إلى مصر. في القصة نفسها في سورة طه بتبدأ من أول الله سبحانه وتعالى حين يناديه عند جبل الطور: اخلع عليك انك ولاد مقدس طوى. وبعدين يطلب منه ان يذهب الى فرعون، وبعدين لما يخاف يقول له يعني: انت مش فاكر يا موسى؟ يقول سبحانه وتعالى: إذا أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقيه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له، وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. ربنا بيذكره إيه يعني إيه التدبير وإيه يعني التخطيط الذي نفذ قبل ذلك. إذ تمشي أختك فتقول: هل أدلكم على من يكفله فرجعناك لأمك كي تقر عينها ولا تحزن، وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفديناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى. شوف العبارة دي بقى، هنا بقى التقدير بتاع ربنا. يعني إذا بقى ما سبق هذا تقدير الله سبحانه وتعالى، يعني ما سبق هذا من ان فرعون هو الذي يكفل موسى، وان بعد ذلك موسى ينزل المدينة ويتورط دون قصد في قتل رجل مصري، وبعدين يطفش، وبعدين يقابل عند مدين الفتاتين، وبعدين يروح للرجل الصالح ويتزوج منها، وبعدين ده كله على قدر. القدر الآخر هو حين عاد. يعني تخيل بقى واحد عاد إلى عدوه، يعني فرعون، يعني الذي يقتل الأطفال ويستحيي النساء ويتحداه. فطبعا كان خايف، فربنا قال له يعني لما قال يعني اعمل معي اخوي هارون، فربنا قال له انني معكما، يعني لما روحوا الى فرعون انني معكما اسمع وارى. والشيء الغريب بقى ليس غريبا ان فرعون لم يستطع ان يقترب من موسى وهارون، ربنا حماهم منه. وبالعكس طبعا تنتهي القصة إلى ما نعرف من أن يغرق فرعون وأن يستخلف الله جل وعلا قوم موسى أو بني إسرائيل ليحكموا مصر فترة من الفترات. طبعا لم تذكر هذه في التاريخ المصري لأنه لا يزال مفتوحا حتى الآن على حسب الاكتشافات في الآثار إلى آخره. لكن المحصلة النهائية
أن لدينا مستبدا وصل به استبداده إلى أن يقول أنا ربكم الأعلى، ثم بكل ما يملك من حرية وبكل ما يملك من إمكانات كان يتصرف في تفعيل قدر الله سبحانه وتعالى. من أجل هذا نذكركم بأن الحتميات هي ما يخص الميلاد، وما يخص الوفاة والموت أو القتل، وما يخص الرزق، وما يخص المصائب التي تأتي لك غفلة عنك بدون تقدير سواء خير أو شر. هذه الحتميات الأربع أنت لست مسؤولا عنها يوم القيامة. ربنا مش هيجي يقول لك أنت مخلوق قصير ليه، أنت مخلوق ابن فلانة ليه أو ابن فلان ليه، أنت بقيت غني، أنت الرزق ده جالك ليه. لكن ربنا هيسألك عن حريتك في الطاعة أو في المعصية، في الإيمان أو الكفر. من هنا من يؤمن بالله سبحانه وتعالى يهدي قلبه ويستريح. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم اللحظات القرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقعنا أهل القرآن. ولا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.